كيف كيف في قانون المالية تويكا 2018 اللي حرصنا باش les contrats نتاع les joueurs تم déclaration نتاعهم في القباضه، ما ياخو effectivement الاجازة نتاعو وما تبدا اموره ça va مع ال fédération الا ما تبدا يعني les contrats مسجلين. هذه الاولى. فما برشا جوارات ياخذوا، خلينا نفسروا السادة المستمعين، جزء فوق الطاولة والباقي تحت الطاوله. هي ثقافة كنا نحسوا بشوي. خلينا نكمل لك خاطر مازالت كيف كيف قانون التصريح على المكاسب، ولاول مرة نحط رؤساء الجماعات الرياضية ورؤساء الجمعيات الرياضية باش اش كان عنده وقت اللي شدوا المسؤولية هذه بعد ما كمل، اش ولا عنده هكا الثراء اللي يبدا يعني بطريقة غير عاديه، on peut le contrôler في مجال الرياضه. شكرا.